Norcante. Tente problema al mondo, ma specialmente al Morocco. Yeah. Chuck money. Yeah. زيد ستيلو بديت نكتب، فجأة غادي شفت جبهة دماغي بدا يتقلب، جبهة صح ماهوش نكذب، شفت بنادم ما تغير، كلشي ولا بلا مزير، الخردة زلوز خيار، سنين 70 ايام كستر، هادي الفئة المزاليط اللي تستعمل يبرا والخير، دخلوا جبهة بلا تخطيط، كاين مشكل مشاكل، كاين المشاكل د الدار، كي دير تربي الصغار، كي دير تخدم الكبار، واحد فاقد الحنان كيما باه يجي سكران، سمعوا حقوق الانسان يجيب في الاول عند المراة، سمعوا الغوات هادي حقرة، دي الحالة ديال السكرة، باش تعرفوا حقوق المرأة، كانت هادي أول صفحة، باقية عدة مسائل تدور راس ديال طويل. أما شي ناس القراية بزاف منهم هم حدايا، دون الناس د الشواهد كانوا يحلموا يمشيو بعيد، ولكن لا فائدة، الناس كتر في الشوارع، لا خدمة لا منا فيه، كلشي يحلم بالمشاريع، دو الشباب د المستقبل، المغرب راه ليهم أول، سمع نوركانتي أشنو قال، هنايا طبعا في المغرب الأكيد غنمشيو بعيد، لا كانت شي حاجة اللي تفيد، كاع إلا واو الشباب نهربوا مسائل خراب، منها بزاف ديال المسائل، ننتظروا الراس ديال طويل. المسألة الأولانية محاربة الأمية، هادي أهم قضية باش نوعاو شي شوية. المسألة الثانية محاربة البطالة باش تحسن الحالة ونبعدو كاع على البلا. وكاين شي مسألة غنطرحو لها بجدية، أكيد غتقولو شنو هي الرشوة، عادة طبيعية، راشي ينويها هدية للمرتشي ضرورية، لا بغيتي تسربي دغيا. محاربة الفساد ضرورية في هاد البلاد، خاص تكون أيام وطنية وحملات تحسيسية لكل مشكل وقضية، هادو الشباب ديال المستقبل. وسمع نوركانتي اشنو قال، باقي عدة مسائل تدور راس ديال طويل. خلاص خلاص حنا بغينا نبينو للناس يبعدو على مسائل البينة، وتشوفوها كاينة، تبدا تهضر تنصح ولا تزيد تبين باش تقول كاينة، لا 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 لا، لما زال نسينا باينة لجميع الناس يردوا راسهم ما يعرفوش اللي كاين، وعلى عينيهم باين كلشي، اييه باينة راه مازال ما نسينا، وزمان فين داينا، ومن عند الله ما عرف شنو جاينا، كل حاجة باينة نقولو عليها كاينة، ديك الحاجة كاينة وديك الحاجة كاينة، وإلا كانت باينة أكيد راها كاينة. صعيب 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 شحال صعيب، مسهل غير التخريب، صعيب صعيب تكون مليح، شحال سهلة تكون قبيح، دغيا مهلة فحال الريح، وإلا كنتي تا قبيح تا تبني وفتا اللي طيح، وهادي حاجة باينة أكيد غتقولو كاينة كاينة، لما زال ما زينة باينة لجميع الناس يردوا راسهم ما يعرفوش اللي كاين، ولا عينيهم باين كلشي، أيه كاينة. واحد فاقد الحنان، شي بعض عايش في امان، منين جينا وتوصلنا بغينا كلشي يفهمنا، واسمع الجواب كيف قلنا. Yeah, Norcante. Tente problema al mondo, ma specialmente a Morocco.